شارع الحرفيين السرعة قلنا 60، الخط متصل، يمنع التجاوز، الانعطاف نحاول نهدي يعني نخفف عن السرعة 60 لأن انعطاف حاد. انزين نروح لين شوفوا شيء سيايير، زحمة سيايير كذا، نحافظ على مسافات الأمان. بالنسبة نوقف لين نهاية التخزين، نعطي إشارة يسار، ماشي سيارة ننطلق نروح نواصل مسيرنا. طبعا هنا السرعة 60 يسمح التجاوز. انزين نحط مسافة الأمان نحافظ عليها. من هذا ما قالنا سيدة جاي لنا دوار، هنا طبعا المفرق يمين شارع القلعة عادي يستوي، واصلنا سيدة. قالنا يسار، تشوفوا هنا ها افتح المجال يعني يسار دوار، نسير نضرب إشارة يسار نواصل مسارنا اليسار. انزين ما طرى ما تكلم مثل هذه السيارة مال التعليم اللي أمامنا سيدة، خلاص وصلتي هنا فهذه خط متصل قال ليش روح يسار ما يستوي. الحين احنا من البداية ماخذين مسارنا اليسار، نحافظ على مسافة الأمان بيننا وبين السيارة اللي قدامنا. انزين طبعا نشوف وقفة بسيطة ماشي سيارة نواصل. قلنا دورة كاملة، الحين بناخذ الدوار دورة كاملة سيدة. احنا تونا منطلقين يعني طالعين من بالنسبة من هنا نقفل الدورة ونواصل من المثلث هنا، نغير الإشارة يمين نستمر سيدة لأن قلنا دورة كاملة نقفل دورة كاملة سيدة. مثلا جينا هنا في باركينات، اوكي هذا المعشب، هاي المعشب يوم نسيره هنا انزين نكون حذرين لان هنا وش بتكون مسارنا انعطافنا بيكون اجباري ناخذ انعطاف يمين على اساس ناخذ باركنات. طبعا الباركن العلامه قلت لكم انا اشوفها هنا انتم تشوفوها قبل المقبض. زين ناخذ باركن وندخل. طبعا الباركنات ما خلاص وقفنا كذا نستمر، عارفه قايلت لكم العلامه نحس ان المرآة الجانبيه نظريا فوق الرصيف، شوفي فوق الرصيف حطي المرآة الجانب. انزين نعطي 4 إشاير على اساس الخروج من الباركنات، ننتبه للسيايير اللي يميننا ويسارنا يعني اذا شيء في الباركن ماشي نحطي في الار 4 إشاير في الار، نكسر مكاننا. انزين ننتبه السيايير يعني يمكن صدفه ان سياره داخله على اساس نطلع في مسارنا على طول كذا سيده. انزين نحطي في الدين نستمر نبند الاربع، قال لنا سيده نروح سيده يسار عادي يستوي يسار. اوكي الحين احنا بنستمر ننطلق سيده. السرعه 40. طبعا هنا بني من على اساس ان قدامنا بتكون مقبره العجم، المقبره مال العجم. طبعا الخط متصل يمنع ان نستمر سيده، لازم اجباري بنسير يسار. نوصل العلامه المرآة ويا هذا العامود، انزين ويا هالعامود خلاص اكسر كامل على اساس اني ادخل مساري وواصل. كملت سيده الخط متصل.